بسم الله الرحمن الرحيم. من محل حاسة لبيع وتوصيل الذهب، هنا جبنا لكم الورد ها باش ما تقولوش انا نسيناكم. المقر تاعنا متواجد في ولاية البوليده، دائرة واد العلايق. اليوم رانا جبنا لكم Galaxy بجميع انواعها. نبداو من هذه، هي اصغر وحده، اصغر وحده هذه هي ديال 30 مليون، الى اخر وحده، اخر وحده واللي هذه هي Galaxy تاع الاجنحه. هذه الاجنحة الصقور، هذه يسميوها الصقور. هذه هي قداش دير ان شاء الله؟ هذه دير 100 8 ملايين و500 وحاجه، حاجة شابه، يعني كي تلبس تزيد في المراة النص، المراة نص والذهب النص. وراهم كاينين هام، الله يبارك، ما شاء الله، خيرات ربي، Galaxy بجميع انواعها من 30 مليون حتى ل 132 مليون موجوده، يعني كل واحد وحق دراهم. مرحبا بكم، وكي تجيو ان شاء الله نكونوا ان شاء الله تشرفونا ونشرفوكم ان شاء الله باذن الله تعالى. مرحبا بكم والى اللقاء.